فرنسية يهودية عشقها آخر ملوك مصر، فحملت لقب آخر ملكة مصرية، وابنها تزوج حفيدة آخر ملوك أفغانستان، الملكة التي أحبها الملك وكرهتها أسرته، دومينيك فرانس بيكار. كيف تحولت إلى الملكة فضيلة آخر ملكة مصرية؟ هل طلقها فؤاد الثاني؟ وهل عادت يهودية كما كانت سابقا؟ يهودية فرنسية عشقها الملك. اسمها في صغرها دومينيك فرانس بيكار، ولدت في 23 من نوفمبر عام 1948. درست في جامعة السوربون الفرنسية. التقت أحمد فؤاد الثاني بعمر مبكر بالمراهقة، حيث كان الملك حينها يدرس في مدرسة داخلية مع شقيقها في مدينة جيتشاد بسويسرا. وبعد أن تعرضت لحادث سير أقعدها عن المشي وتسبب بتدهور حالتها النفسية، التقى بها أحمد فؤاد صدفة، وحين أخبرته أنها حزينة لأنهم أخبروها أنها قد لا تمشي أبدا وأنها لن تستطيع الإنجاب، مازحها أحمد فؤاد قائلا: لا، بل ستنجبين أولادا وسأكون أنا أباهم. ولم يكن الاثنان يعلمان أن هذه المزحة ستتحقق بالفعل. انتقلت دومينيك وأسرتها من جيتشاد ولم يلتقيا ل7 سنوات أو 8 سنوات، وكان اللقاء الأول بعد ذلك في مطار شارل دي غول، حيث تعارفا أكثر، وعرفت دومينيك أن من تجلس معه هو ملك من سلالة الملوك. كانت دومينيك قد باتت أنثى حسناء شقراء لفتت نظر فؤاد وسلبته قلبه من النظرة الأولى، واستجاب لرغبتها بالاستقرار في باريس، وقررا أن يتزوجا هناك. إلا أن هناك عقبة كانت تقف أمام هذا الزواج، وهو أن المرأة التي أراد حامل اللقب آخر ملوك مصر أن يتزوجها كانت على غير الدين الإسلامي ومن عائلة يهودية خالصة، فوالدها هو روبرت ليوب ووالدتها مادلين بيكار. رفضت أسرة الملك هذا الزواج، وذكرت فؤاد بوصية والده الملك فاروق بألا يتزوج أحد من أولاده امرأة غير عربية أو غير مسلمة، لكن الملك تحدى العائلة وتزوج حبيبته في 16 من أبريل عام 1976. تم الزفاف في إمارة موناكو بحضور أميرها رينيه وزوجته الأميرة جيريسكيلي، كما حضرت عائلة دومينيك الزفاف. ومن عائلة أحمد فؤاد حضرت الملكة ناريمان وشقيقات الملك فؤاد وعماته. لكن قبل الزفاف بساعة واحدة فقط أعلنت دومينيك بيكار إسلامها، واختار لها الملك أحمد فؤاد اسم فضيلة، كما لقبت مجازا بآخر ملكات مصر بملكة لأنها زوجة ملك، لكن هذا اللقب كان شرفيا، فهي وحتى زوجها لم يحكما مصر يوما ولم يجلسا على عرشها، حتى أن زوجها حمل لقب الملك وهو رضيع بعد نفي والده من البلاد. وتجدون قصته كاملة في فيديو قدمناه لكم على قناتنا بعنوان الملك الرضيع. قصة حب باريسية تكللت بالزواج. اسم فضيلة لم يختره أحمد عن عبث، فحرف الفاء معروف بأنه من تقاليد الملك فؤاد الذي سمى بناته بحرف الفاء، وهو تقليد جرى في مصر منذ الملك فؤاد الأول الذي كان له ولد مات قبل فاروق، فقرر أن يسمي أولاده بأسماء تبدأ بحرف الفاء تيمنا باسم أمه الأميرة فريال. تزوج أحمد وفضيلة زواجا مدنيا في أبريل 1976، وكان زواجا بسيطا في البلدية، فقد كانت فضيلة تعيش حالة نفسية صعبة إذ كان والدها قد توفي قبل شهور، لكن الأميرة غريس أميرة موناكو أصرت أن تقيم زفافا للعريسين، فقد كانت تجمعها علاقة وطيدة بعائلة فضيلة. وفعلا أقيم لهما زفاف في قصر موناكو حضرته عائلة دومينيك، وبناء على رغبة حماتها الملكة ناريمان ارتدت اليشمك التركي الذي غطت به رأسها مثل الحجاب، وساعدتها الملكة في ارتداء اليشمك، وأيضا اختارت لها ثوبا جميلا مطرزا من القطيفة البيضاء. عام 1977 أصبحت دومينيك فضيلة رسميا، وتخلت عن دينها واسمها، وحرصت على تعلم دينها الجديد في مساجد باريس ومن محيطها ومن زوجها أيضا، الذي كانت دائما تؤكد أنه كان رجلا متدينا.
وفي لقاء لها مع مجلة فرنسية تحدثت فيه عن قصة زواجها من الملك كاملا، وأكدت أنها اعتنقت الإسلام عن قناعة، وذهبت للحج مع زوجها في سبتمبر عام 1982، كما زارت المملكة العربية السعودية أكثر من مرة وأدت مناسك العمرة. ووصفت زوجها بأنه كان متدينا ونقل إليها ولأولادها الدين الإسلامي وعلمهم تعاليمه وأركانه، حيث أنجب الزوجان 3 أولاد. محمد علي ولد في القاهرة عام 1979 بناء على موافقة من الرئيس المصري آنذاك أنور السادات، الذي سمح بمجيء أحمد فاروق وزوجته لتتم ولادة ابنه في القاهرة. وابنته فوزية لطيفة المولودة عام 1982، وأخيرا فخر الدين المولود عام 1987 في الدار البيضاء بالمغرب بدعوة من الملك المغربي حينها الحسن الثاني. وقد تزوج ابنهما الأكبر محمد علي من الأميرة نوال ظاهر حفيدة الملك ظاهر شاه آخر ملوك أفغانستان، والصديق المقرب من الملك فاروق جد الأمير محمد علي. نهاية الزواج روايات متضاربة. أقوال متضاربة تحوم حول نهاية زواج فضيلة وفؤاد، بل وحتى الزواج نفسه. فبينما تظهر الملكة أمام الصحافة بأن زواجهما كان سعيدا وحبهما ما يزال موجودا، تصر أسرة الملك على أن فضيلة لم تكن تليق به أساسا، وأنها كانت السبب في تدهور الصحة النفسية للملك، كما تسببت بتدهور أوضاعه الاقتصادية أيضا بسبب ميولها الأرستقراطية وعشقها لحياة الأميرات. وقد انتهى الزواج الثنائي بحسب أكثر الأخبار بعد أن دبت الخلافات بين الزوجين لينفصلا، وتصدر محكمة سويسرية حكما بطلاقهما في 9 مايو 2006. لكن فضيلة استأنفت الحكم وطالبت ببطلان الطلاق، إلا أن محكمة الاستئناف السويسرية رفضت طلبها، وتأكد الطلاق نهائيا بقرار من المحكمة الفيدرالية عام 2008. بينما نفت الملكة فضيلة خلال تصريح صحفي لها مع مجلة فرنسية طلاقها من أحمد فؤاد، وأصرت على أنها تحب زوجها ولا تتخلى عنه، وأن أحاديث الطلاق مجرد إشاعات، دون أن تنكر أن زواجهما مر بمشاكل كثيرة بسبب وضع أسرة الملك المصري، لكنها تؤكد أنهما استطاعا معا تخطي كل الصعوبات التي واجهتهما، والتي أكدت أنهما تخطاها بوجود الأصدقاء مثل الملك المغربي والأمراء والملوك السعوديين. بينما يصر مقربون من الملك ومنهم شقيقته الأميرة فريال فاروق أن الانفصال الفعلي بين الزوجين تم منذ عام 2002 تقريبا، وأن إنكار فضيلة لهذا الطلاق هو بسبب حبها لاستقطاب الناس ولفت الانتباه لا أكثر ولا أقل. أما أحمد فؤاد فقد نسبت إليه تصريحات بوصفه زواجه من دومينيك قائلا: كانت سنوات صعبة، وأنه أكد أنه تقدم شخصيا بطلب الطلاق في المحاكم السويسرية مرفقا بطلب لسحب اللقب الفخري الذي منحه لدومينيك ومنعها من استخدام لقبها هذا أو أي شيء له علاقة بالأسرة الملكية المصرية. فما رأيك بقصة الملكة فضيلة؟ وهل شاهدت فيديو الملك الرضيع الذي نتحدث فيه عن تفاصيل حياة زوجها الملك أحمد فؤاد الثاني؟